والله تو برسمكم باش نسبكم ما تستاهلوش السب، باش نعايركم ما تستاهلوش العار. برشا عباد قالوا لي في الكومنتاريات على انستغرام، قالوا لي ضرب الجيفة حرام. Effectivement ضرب الجيفة حرام، اما راو تحطوا منذر الكبير كمدرب مؤقت معناتها كوم باش تجيبوا مدرب خير منه. اليوم هدف عمر رقيق رجعنا في الطرح، قلنا به. أنا نحب نقول كلمة برك سي صبري، توا أنت مخرج 3 لاعبين ارتكاز وما تحبش تقبل الرابع والخامس، راهو عملنا عليك. راهو ما نجمش نسبك، اما نحب نقول لك كلمة واحدة، ربي يهدي اللي جابك. دربت الكوت ديفوار خسرت، دربت السعودية division deux وخسرت، معناتها donc معناتها دربت في فرنسا وخسرت، donc معناتها نحب نقول اللي مسيرتك كلها فاشلة. الله يهدي الجامعة خاطر هي اللي حطتك وهي اللي نحتك. Donc نحب نقول ضربتين في الراس يوشو، مع بلجيكا 5، مع السويد 5، ربي يستر من اليابان وهولندا، ربي يستر لناكلو 10، وربي يقدر الخير. والمنتخب التونسي هذا باش يكرموها، باش تونس يعطوها أول منتخب عربي كلا 20 بونتو في 3 ماتشوات، في 4 ماتشوات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله لا تربحكم، والله لا تفرحكم، والله لا ترحم لكم عظم.